نور حبيبي، نازلين نحن نخطب عند الجماعة وأنا جايبك خاف إني لك يا رجل شاد شغلتي الخطبة، أنا مين ما بده يخطب من رفقاتي قالوا نور رو معي جاهة. بالله عليك. لك تفضل. خلاص يا رجل. عندك؟ لك أهلا وسهلا يا شباب، نورتونا والله. على راسي على راسي يا عمي. عمي نحن جاي نطلب ايد بنتك لإلي، وجايب معي رفيق هيك بشرفنا وعلى سنة الله ورسوله. معلمي اعطيناك زي الله اعطاك. شو هالوش الخير؟ لا صلى على النبي، صلى على النبي يابا عزيز، عم تاخذ ركبة العمر. مرحبا عليك عمي، روحي بنتكم الله يخلي لكم اياها، اكمل وصف، ايش ما مشاها، مصروفها ثقيل، مو ثقيل. صلى على النبي، اتركني عم بشتغل، ركبة العمر عم بقول لك. شد مهرة؟ 50 مقدم 50 مؤخر. شلون 50 مقدم؟ هلا من شوي بالبيت لقبلهم، روح يحسبوا لنا ثلاثينات. ثلاثينات، والبنت فلقة قمر باللون الابيض الملكي الاستثنائي والمميز. مو ناقص غير تقول له طب السوق. طب السوق يا بلاش يا روحي، طب السوق. البيتين قبلهم يا بلاش، ثلاثينات ما رضيت. لانه نحن عم نشتري سيارة. عم اخذ له اكمل وصف. حقك علينا عمي. لك انا سوق اللي طب قوموا الطاولة برا انتوا الاثنين. يلا ليش برا عندكم؟ قوم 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 هلا بلاقي لك ارخص وانظف.